ملحمة من أعظم معارك المسلمين التي حدثت على مر الزمان. واجه فيها العثمانيون أكبر حلف صليبي عرفه التاريخ، وألقت فيها أوروبا فلذات أكبادها للقضاء على الإسلام فيها نهائيا، فكان حلفا مهولا من أكثر من 20 دولة، وسطر فيها المسلمون أعظم الملاحم، فتحولت بفضل الله لأعظم انتصارات المسلمين. ملحمة فارنا. لكن في البداية لا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ومشاهدته للنهاية. معركة بسبب نصرها استطاع المسلمون أن يفتحوا أغلب دول شرق أوروبا وأحكموا سيطرتهم عليها لأكثر من 4 قرون، وأيضا كانت سببا مهما في أعظم انتصار عثماني، ألا وهو فتح القسطنطينية. ملحمة فارنا. تبدأ القصة حين تولى السلطان مراد الثاني حكم الدولة العثمانية، خير الملوك وشيخ المجاهدين، معز الدين وسياج المسلمين، السلطان الغازي مراد الثاني. تولى السلطان مراد الحكم سنة 1421 ميلاديا بعد وفاة والده محمد جلبي، وكان عمره 17 عاما. لكن الدولة كانت مفككة بعد حرب تيمور لانك، والتي حدثت سنة 1402، وقتل السلطان بايزيد الأول. لكن والد مراد الثاني وهو محمد الأول استطاع توحيد الدولة من جديد، لكنه كان قد خسر أراضي كثيرة من الأناضول وأوروبا، فكان لزاما على مراد الثاني أن يكمل مسيرة والده ويستعيد السيطرة على أراضي الدولة العثمانية ويسترد هيبة الإمبراطورية من جديد. وبفضل الله ثم قدراته العسكرية وذكائه السياسي الكبير بدأ بقمع الثورات الداخلية مثل ثورة مصطفى جلبي، والتي صنعها البيزنطيون وأمدوه بالمقاتلين، وكان يدعي أنه عم مراد الثاني وأنه الأولى بالحكم منه، فاستطاع السلطان مراد أن يقمع انقلابه وقضى عليه، وعلق رأسه على أسوار العاصمة أدرنا. وبعدها أراد السلطان مراد الانتقام من البيزنطيين الذين دعموا انقلاب مصطفى جلبي، فسار بجيشه وحاصر القسطنطينية سنة 1422، لكنه لم يستطع فتحها بسبب تحصيناتها الشديدة، فانسحب من أمامها، وانشغل بعدها بقمع التمردات التي كانت داخل الدولة، فاستطاع أن يستعيد الأراضي التي خسرها المسلمون في حرب تيمور لانك. وأيضا بدأ يفكر في استكمال مسيرة جده بايزيد الأول لفتح أغلب دول أوروبا وإدخالها الإسلام، لكنه قد حاصر القسطنطينية من قبل، لكن الحصار لم يكتمل، فأراد السلطان مراد فتح البلاد حول القسطنطينية أولا لكي يضعفها ويسهل فتحها بعد ذلك. فاتجه السلطان ناحية أوروبا وبدأ بشن المعارك على الدول فيها، ودخل في حروب شرسة للغاية تحديدا في وسط وشرق أوروبا. وكانت حينها مملكة الأفلاق بقيادة الملك فلاد الثاني تسيطر على جزء كبير من رومانيا في شمال نهر الدانوب. وبعد سنين من الحروب الطاحنة بين مراد الثاني والملك فلاد، اعترف الملك فلاد بقوة السلطان مراد لأن الحرب كانت أرهقته للغاية، وكذلك ملك الصرب جورج برانكوفيتش كانت بينه وبين السلطان مراد معاهدة، وتزوج السلطان مراد ابنته حتى يضمن حفظه للعهد. لكن بعد فترة تمرد ملك الصرب على السلطان مراد ودخل في حلف مع مملكة الأفلاق، فسار السلطان مراد في حملة لتأديبهم وخاض حربا شديدة مع جيش المملكتين،
فاستطاع أن يقمع تمردهما بفضل الله، ثم تزوج من بنت ملك الصرب ليضمن ولاءه، ورجع عاصمته أدرنا منتصرا وهو محمل بالغنائم، ومعه أكثر من 70,000 أسير أوروبي. لكن ملك الصرب جمع قوات أكبر لحرب الدولة العثمانية، وحينما عرف السلطان مراد بالأمر أصر على فتح مملكة الصرب لتأديب حاكمها وتأمين حدود الصرب نهائيا، وبفضل الله استطاع دخول عاصمة الصرب، وهرب الملك الصربي إلى مملكة المجر. لكن السلطان لم يتوقف عند ذلك، بل اتجه بقواته إلى قلعة المجر الحصينة، وهي حصن بلجراد، فحاصر القلعة 6 أشهر كاملة، لكن بسبب تحصيناتها القوية لم يستطع فتحها، والتي سيتم فتحها بعد قرن من الزمان في عهد السلطان سليمان القانوني، والتي تكلمنا عنها قبل ذلك. ستجدها في علامة آي بالأعلى وفي وصف الفيديو. لكن أثناء حصار السلطان مراد لقلعة بلجراد، شنت إمارة بني قرمان في هضبة الأناضول هجوما على الأراضي العثمانية، فاضطر السلطان للانسحاب من أمام حصن بلجراد حتى يدافع عن أراضي الدولة العثمانية. ولكي يشغل المجريين عن مهاجمته أرسل لهم حملات مختلفة لإضعافهم، لكن القائد العام لجيش المجر جون هنيادي استطاع أن يتصدى ل3 حملات التي أرسلها السلطان مراد. وفي ذلك الوقت أعلن البابا في روما يوجين الرابع حملة صليبية لطرد العثمانيين من أوروبا، وكانت مؤلفة من 40,000 جندي تحت قيادة الإمبراطور فيلاد ملك المجر والقائد العام هنيادي، فعبروا بالجيوش الصليبية نهر الدانوب وتقابلوا مع الجيش العثماني في مدينة نيش القريبة من صوفيا. لكن السلطان مراد استطاع أن يهزمهم شر هزيمة، وعرض السلطان مراد على ملك المجر معاهدة سلام لمدة 10 سنين، فوافق ملك المجر وأقسم على الإنجيل، وأقسم السلطان مراد على القرآن. لكن بعد فترة توفى الأمير علاء الدين ابن السلطان مراد وولي عهده، فاعتزل السلطان الحكم وقرر أن يتعبد لله بعيدا عن الناس، وسلم الحكم لابنه محمد الفاتح، والذي كان عمره حينها 13 عاما. وحين عرف بابا الفاتيكان عمر الحاكم الجديد، قرر استغلال الفرصة للقضاء على العثمانيين، فأعلن حملة صليبية أكبر من سابقتها، ودعا كل دول أوروبا للمشاركة في هذا الحلف، فأرسل مبعوثه لملك المجر فيلاد وأخبره بعدم الوفاء بالعهد، لأن العثمانيين كفار ولا يجوز أن نعاهدهم. وبالفعل وافق حاكم المجر وقاد الحملة الجديدة بشكل شرفي، وكان هنيادي هو القائد العسكري للحملة. وكانت الحملة مكونة من المجر وبوهيميا وبولندا وألمانيا وليتوانيا والأفلاق الرومانيين، وقوات متعددة من الفاتيكان وكرواتيا والبوسنة والعديد من الدول المختلفة قدمت جنودا ومساعدات. ووصل التحالف الضخم 20 دولة في أضخم التحالفات الصليبية التي حدثت على مر التاريخ. وما أن وصلت الأخبار لمحمد الفاتح بتحرك الجيوش الصليبية إلى بلاد المسلمين، بعث برسالة إلى والده مراد فقال له: أدعوك لاستلام الحكم وإنقاذ البلاد والعباد من خطر الكفار. فاستجاب السلطان مراد وعاد إلى العاصمة، وعلى الفور جهز الجيش العثماني، واستطاع أن يحشد قوات كثيرة من آسيا، فخرج في جمع مهيب من القوات، وعبر من خلال البحر إلى أوروبا، واتجه إلى سهل فارنا لكي يسبق الصليبيين. وبالفعل وصل قبلهم ونصب خيمته، وقام بتوزيع الجيش على الجانب الغربي من سهل فارنا حتى يحكم سيطرته على الميدان ويستغل تضاريس سهل فارنا لصالحه. وقام السلطان مراد بتقسيم قواته إلى 3 قطاعات: المنتصف وكانت فيه قوات الانكشارية، وأمامهم قوات مشاة خفيفة، وكان المنتصف بقيادة السلطان، فأمر بحفر خندق ووضع حواجز شائكة أمام المنتصف لكي يمنع مرور فرسان الأعداء. أما الميمنة والميسرة فكانوا من قوات الفرسان. وعلى الجانب الآخر، حين وصل الجيش الصليبي إلى سهل فارنا أدركوا حجم الفخ الذي نصب لهم، وعلى الفور عقدوا مجلس حرب لخطورة الموقف، وبعد مشاورات بالانسحاب أو القتال عزموا أمرهم على القتال.
وبدأوا في نشر الجنود بعرض سهل فارنا. وكان منتصف جيش الصليبيين مكونا من فرسان ثقيلة مدرعة، ووراءهم فرسان خفيفة للدعم تحت قيادة الملك فيلاد. أما الميمنة فكانت من قوات المرتزقة، والميسرة كانت من أقوى الفرسان المجريين وأكثر الفرسان الصليبيين خبرة بقيادة هنيادي. وبدأت المعركة في اليوم 10 من نوفمبر سنة 1444 ميلادية، الموافق 848 هجرية. وأمر السلطان مراد ميسرة الجيش ببدء الهجوم، فانطلق الفرسان بالرماح والسيوف وهجموا على ميمنة الجيش الصليبي. وبعد قتال عنيف طاعت ميمنة الصليبيين صد الهجوم، فانسحب فرسان المسلمين انسحابا تكتيكيا. وبعد مسافة من التراجع بدأ المسلمون في تطويق الصليبيين على شكل هلال من الجوانب والأمام، فأدرك الصليبيون الفخ الذي وقعوا فيه، وقضى الفرسان المسلمون على عدد كبير منهم. فقام الصليبيون بهروب عشوائي إلى معسكرهم، لكن المسلمون لحقوا بهم للقضاء عليهم. وحين رأى المسلمون انتصارات الميسرة ارتفعت روحهم المعنوية، وعلى الفور أمر السلطان مراد فرسان الميمنة بالهجوم على ميسرة الصليبيين. واستطاعت ميسرة الصليبيين بقيادة هنيادي والفرسان المجريين وأقوى الفرسان الصليبيين في أوروبا أن تصد هجوم الميمنة، واستطاعوا نقل المعركة لمعسكر المسلمين، فأرهقوا المسلمين إرهاقا بالغا. وحين رأى الملك فلاد أن كفة المعركة موزونة أراد أن ينهي المعركة لصالحهم، وتقدم مع فرسان المنتصف للهجوم على قلب جيش المسلمين للقضاء على السلطان مراد أو أخذه أسيرا. فأمر السلطان مراد المشاة في المقدمة أن ينسحبوا للأطراف، فوجد الصليبيون أنفسهم وجها لوجه أمام المدافع العثمانية، ومن خلف المدافع القوات الخاصة الانكشارية. ووقع الصليبيون في الفخ الذي نصبه السلطان، فقامت قوات الانكشارية بعملية إبادة لقلب الجيش الصليبي، وأخذوا بدكهم بالمدافع. وبفضل الله تمكن أحد الانكشارية أن يصل إلى الملك فيلاد، فقام بقتله وقطع رأسه وأحضرها إلى السلطان مراد، فأمر السلطان برفعها على رمح في ساحة المعركة. وعندما رأى الجنود رأس ملكهم بهذا الشكل المهين انكسرت روحهم المعنوية وبدأوا في الانهزام. فحاول هنيادي أن ينقذ قوات القلب، وانطلق بمجموعة من الفرسان وهجم على قلب الجيش العثماني، لكن الانكشارية استطاعت التصدي للهجوم. وحين أدرك هنيادي أن أغلب الجيش قد قتل قرر الهروب ببعض القوات المرافقة له، وحدثت هزيمة كاملة للحلف الصليبي. وأجهز المسلمون على من بقي من الكفار في سهل فارنا، ونصر الله السلطان مراد ورجاله نصرا عظيما في معركة فارنا. وبعد انتصار العثمانيين في المعركة فرح السلطان المملوكي سيف الدين بالانتصار على الحلف الأوروبي الكبير، وأمر بذكر اسم السلطان مراد بعد اسم السلطان العباسي في خطبة الجمعة لكي يدعو المسلمون له ولشهداء المعركة. وأقام الاحتفالات الضخمة في مصر، وفرح جميع المسلمين في جميع أرجاء الأرض بهذا الانتصار العظيم. ولكن بعد هزيمة الأوروبيين في معركة فارنا دخلت أوروبا في حالة فوضى شديدة، وتحديدا مملكة المجر وبولندا بسبب موت الملك فلاد. وحدثت صراعات كبيرة لفترة طويلة كانت خلالها الدولة العثمانية في حالة أمان من أي اعتداء، والتي مكنت السلطان محمد الفاتح بعد عدة سنوات
أن يتقدم لحصار القسطنطينية، والتي والده قد أضعفها وعزلها عن أي مملكة تستطيع نصرتها، لتصبح بعدها الدولة العثمانية من مجرد دولة إقليمية لأعظم الإمبراطوريات على مر التاريخ. فرحمة الله على السلطان مراد الثاني وعلى ابنه محمد الفاتح. فلك أن تتخيل كم تعب الفاتحون المسلمون كي يوصلوا لنا الدين بكل سهولة، ولك أن تتخيل أيضا كم تعبنا نحن لكي نوصل لك التاريخ بشكل أسهل. فلا تنسى أن تساهم معنا بالإعجاب والمشاركة، وإن كنت على اليوتيوب فاضغط اشتراك وفعل الجرس لكي تتابع حلقات البش مؤرخ، ونراكم في فتح جديد. السلام عليكم.